Guys مشينا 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 بكاديكوي، قالت لي لولو لازم نتصور حال سكرسي كافيه ارين هيك اسمها. ليكن نطرة قد ايه رايحين يشتروا من جوا سكر and candies. Okay نحن رح نعمل برمة. شوف wow. Okay رح نصور صورة ونكفي برمتنا. بس شوفي شو حلوة هال coffee shop، so Christmassy. Bakın. كثير حلوة هيدا السوق. Wow ليكو هيدا البيت، شو رايك baby؟ ليك هيدا كمان مثل كاوبوي او مثل افلام الاشباح، it's haunted guys. هيدا كمان هول بيوت قديمين baby، يمكن بحافظوا عليهم. نحن هلا ماشيين على location بس ما راح نخبركم لوين رايحين، بس عم نمشي عم نكزدر. ميوشة جاعت لازم ناكل. بوبو بيتروق ترويقة كتير قوية ف بيطول ليشوها، بس أنا ميوشة هيك باكل مثل العصفور وباكل كذا مين. فهلا شو بدنا ناكل؟ عم بالكم قطر، اوه مشاوي. كنا ماشيين عم نقول اوف سامع ريحة صوت المي، فجأة شمينا ريحة. اوه ليك الزبالة، حرام ليك العصافير، هيدا العصفور النظيف. Okay مشينا مشينا مشينا، بلشوا يخفوا المطاعم وصرنا بالمنطقة الصناعية وهيك. رجعنا رجعنا بس خلصوا المطاعم، فجينا على السوبر ماركت. انا انه بس هيدي بس هيدي. فهلا شو اكلنا؟ Healthy choice. Sorry انا عم بطلع عم بحكي معكم بس عم بطلع لانه قلت بركي مستحيل بعد في وقت جوع. ايه معها بس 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 عم بلقي نظرة. So في شيء حياتي بعد؟ لا لا في Oreo. شوفوا شو هيدا، caramel vanilla. شو guys, we go for it or too much sugar? جبت شي دوقه بس خلص خلص بلا تخبيص. قدامنا view كتير حلو رائع وخرافي. اكلنا حدنا 3 cats. عارفكن على بيسي، يا كيفاش اتعرفت عن نفسها. Hi كاتي كاتي كاتي، hi بيسي. وهونيك في وحده هي ضربتها، وهون في وحده. Hi بس بس بس، تعال تعال بس ما تدقري شيء. قبل شوي كنت عم تلعب لي بغرض ليك. يجي سلات يديها ضايبك، صار لي ساعة عم تعميها. بدي اعرفكم على شيء هلا عم دوقه هيك وبقلب بايدي. صاروا أربعة، صاروا أربعة. أهلا أهلا أهلا، سامعين بوبو عم ياكل peanuts، عم يتسلى وعم على عم نتمتع بال view. أنا عم دوق شيء كثير طيب، شيء from Turkey بس بيشبه شيء خاصه بروسيا. شوفوا هيدا ال view اللي عم نطلع عليه، هيك بنايات بذكروني بالافلام وقت نحضر شي movie. عن جد حلو. نحن بيوت اللي عنا منن هيك، ما في عليهم قرميد، هيك view حلو. صفر واحد. فأسقناكموها، فأسقناكموها، فأسقيناكموها. هيدا أطول. فأسقيناكموها. هلا şimdi söyledin. فأسقيناكموه أملكهم بل نصح الله. أنا كيف حكم يا زلمة؟ أنا ما عم بقدر أطالع الكلمة. أنا قعدت نص ساعة أتعلم. Sıra sende. مطاعم النيل. ايه حلوين. ماكسي جالا. Guys نحن اليوم نتنقل بال boat، هيدي our boat for today. بلشت تنقط baby. اليوم نحن اليوم اهلا اهلا. اوه hello hello. وين كاينين يا حلوين؟ جايين من وسط البحر، جايين كانوا بال boat. هيدا ال boat تبعنا صفينا. لوين رايحة هلا؟ هلا على ايمونونو. شو راح تحضري؟ رح العب احضر لعبة فرنسا فرنسا وانجلترا، عشان اللي بيربح بيلعب مع المغرب بالنص نهائي. يلا let's go. وتودي انجلترا عن طريق doublé ثنائية براين واتسون نجم اليونايتد وهدف بول مارينر لاعب إبسويتش تاون في ذاك العام. في كل هذا اول drink بينزل على الطاولة منه للشرب، welcome drink نسي كي ومية ناعمة. جديد التقدم فرنسي، الضربة فرنسية، يسدد يسجل يمتع يبعد ويبدع ويسجل حتى بعد ما شاط شاط وفات الحوض يا تشواميني. 1-0 ديدي، 1-0 ديشام. فرنسا منتخب قوي جدا عن طريق يعني الانجلو ساكسون، يتقدم عن طريق ساكا، يمشي leader البريمير ليج ارسنال عن طريق ساكا. ساكا هي reaction من المنتخب الانجليزي، اول مرة في البطولة لانجلترا ترجع وتلعب ورا score. يتقدم ساكا، خطيرة ورقة صفراء، خرجها يا القاضي، خرجها يا برازيلي، احكم باحكامك يا سامبايو. سامبايو يحكم بقانون الانترنت. بعد هيدا العشاء الطيب جايين على المترو نرجع. حسام اليوم هو في الطليعة عم ياخذنا ويساعدنا، شكرا جزيلا. اهلا اهلا، نورتوا. انت مع مين انت يا مع المغرب، مع المغرب ان شاء الله على ال final نحن. في الناس هلا كانوا عم يشجع مع بعض فرنسا و England. ضعنا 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 على جنب كلنا عم نشجع. لا وقت الجد مغرب نحن. مغرب مغرب وبس. okay برافو شباب برافو. شوفوا ال view شو حلو، wow view رائع. هيدي جالاتا كنا عم نتصور هونيك، الصور اللي هلا عم تشوفون على انستغرام. هلا روحوا على انستغرام شوفوا الصور. عيد ميلادي من فوق، yes من هونيك من هونيك من هونيك. شو اسمه هيدا الجسر؟ هذا الخليج، اسمه الخليج يعني. okay خليج. wow. وهيدا وهيدا هيدا جامع السليمانية، نحن كنا فوق هاي الكفة اللي فوق المضوية أزرق. okay هيدا أكبر جامع اسمه جامع السليمانية. wow المضوية أزرق. ايوه هيك كنا فوق. wow مسحت الكاميرا فرق ال view 10000%. sorry guys هلا هيك أزبط. Sayın yolcularımız, gece tren 8'e başladı. استأجرنا مصور بس.